السلام عليكم. توقفت صباح اليوم الثلاثاء حركة القطارات فجأة بولاية بومردس، ما خلف حالة كبيرة من التذمر والاستياء بين المسافرين. وحسب الصور والفيديوهات المتداول، يظهر توقف مفاجئ لحركة القطارات بمدخل مدينة بومرداس، واضطر المسافرون إلى إكمال وجهتهم لعدة أميال مشيا على الأقدام بعد التوقف الكلي لوسائل النقل بالسكة الحديدية. فيما عرفت المحطات حالة غليان وانتظار لساعات، كما قال ناشطون أن هذه ليست المرة الأولى، بل تتكرر دائما من هذه الشركة. هذا ولم تقدم الشركة الوطنية للنقل بالسكك الحديدية أي بيان رسمي بسبب هذا التوقف والتعطل الذي طال قطاراتها، والذي عرض حياة المسافرين للخطر، وخاصة النساء والأطفال الذين أكملوا طريقهم مشيا على الأقدام إلى وجهتهم المقصودة.